شوف فتحي خويا، قلت له غادي كان ما ترفدش passeport تاعك غادي ما نخرج معاك، اما لي غير بال passeport تاعك. وتحسب حسيت بها، راك فاهمني، شميتها. En plus week-end وكاع، انا على بالي comment ça se passe هنا. Des fois هكا الناس في les boîtes يخرجوا من les boîtes، كي انا نحكي على القور، des fois يخرجوا هكا سكارة، راك فاهمني. Donc la police تلقاهم toujours هكا، تلقى des civils هنا يعيطوهم العرايا، ولا تلقى باباك la police normal هكا بلا tenue. قلت له فتحي خويا، اليوم ال week-end، سير رفد ال passeport تاعك، راك فاهمني. Bon، خرجنا، رفد ال passeport تاعه، دار عليا، خرجنا منا، مشينا سهرنا، جات 4 ولا 5، c'est bon، خرجنا، قلت نطلعو للدار. وال problème في Nantes مش كيما Paris. Paris كاين des bus de nuit، فاهمني، تخرج n'importe اي وقت تخرج تلقى، فاهمني، تلقى الركبه، كاين des les bus. Sinon تقارع حتى 5 ولا يحل المترو، المترو يقلع normal. Nantes ما على باليش، ما انا خطرتي الاولى كيما نقولوا نخرج في الليل هكا نسهر، ولا انا حاسب كيما باري. جات 4، 4:30، قلت له vas-y نخرجوا، c'est bon، قلت نطلعوا للدار نريحو شويه، c'est bon. خرجنا منا، ما كانش ال tram. ال tram عندهم يقلع حتى الجويه 6 je pense، 5:30، 6. المهم ما ندخلوش في les détails، خاش الفيديو غادي يجي طويله. المهم نحكي لكم على الفيستا تاع ال para هادي. Donc خرجنا، كانت 4، 4:30، تمشو normal à l'aise، منا نحكو، الضحك، لا تفاتت l'auto، l'auto je pense 406 ولا حاجه كيما هكا. انا عرفتهم، راني موالف بيهم في Paris déjà. Ça y est، Paris ضرب 2 ans تولي تعرف كلش، فاهمني، تعرف العرايا، تعرف les civils، تعرف la police. فاتو هكا فيها ربعة تاع ناس civils. قلت له فتحي، قلت له ما تقلق ما والو، قلت له غادي راهم مورانا les civils العرايا، ما دير والو، تمشي normal à l'aise، فاهمني. انا ما عنديش، هو normal، هو راه رافد passeport تاعه، كنا bien habillés وكاع، زعما normal. شو déjà يجي عندك هكا يقول لك pièce d'identité ولا ما كانش، قادر يقول لك طلع معايا، يفيريفي صوالح منك، فاهم، surtout ال week-end. المهم فاتو، قلت له ما تدور ما والو، تمشي نيشان. تمشينا شويه منا، تعاود جات هذيك l'auto، قالت bonsoir، contrôle police منا. انا normal، زعما normal، sang-froid، قلت له oui منا fais ton travail منا. قال له يفتشوا فينا كيما هكا، t'as rien dangereux sur toi؟ منك عارف خدمتهم هذه. فتشونا هكا، تليفونات منا. وزادو، وانا موصي فتحي، قلت له غادي كي يلقونا ما تقولش انا algérien، انت الله يسهل عليك. شو انا قلت تونسي، باش فاهم، algérien، يقولوا algérien sans papiers صوالح منا، فاهم، قادر يخملوك direct، تلقى روحك في البلاد normal. شو التونسي ça dépend، ça passe، قادر التونسي، خاطر انا généralement توانسه كانت عندهم une guerre civile وكاع، déjà راه عاد قاعده، كي تقول لهم تونسي وكاع منا يقول لك السيد راه داير l'asile ولا راه هارب ولا، فاهمني، ما يردوهمش. كيما نقولوا généralement يدوهم لل centre، من ال centre يعاودوا ال consul وكاع يفيريفي بلي تونسي وكاع يطلقوه. Les Algériens حاقدين علينا بزاف، هادي كي تجي هنا تولي تعرفها. Marocain، tunisien normal، بصح algérien يعرفوك algérien sans papiers، فف direct البلاد. قلت انا تونسي، يقول انا تونسي. Bonjour bonjour منا، bonsoir bonsoir منا، contrôle منا. Direct الاولى قالها لنا vous êtes d'où؟ نطق فتحي، نساه هو، قال لها on est des Algériens. الرب العالي شادار. انا direct نطقت، قلت له oui، lui c'est un Algérien، moi je suis tunisien. قلنا votre carte d'identité منا. انا لعبتها نفتش، درت لها كيما هكا، قلت له j'ai oublié منا، قلت له نسيتها، قلت لها كنت ديرها في الفيستا الاخرى، وكي بغينا نخرجوا نسهروا بدلتها. صح انا هدرت، عرفت كي ندير نهضر معاها. داروا الفتحي، فتحي منا قال له votre identité، قال له هو، قال له عندي ال passeport تاعي من، جبده له. وما دوكا كي شافوا ال passeport direct التهاو، فهمت، داروا له direct، قعدوا يفيريفوا هكا est-ce que راهم مخيدس ولا حاجه ولا. انا قاع ساوني، هيا قال له منا.